احمد هو وليد بيطلع من الدرس الساعه كام؟ بيطلع من الدرس الساعة 4 يا بابا. الساعه 4؟ ده الساعه دلوقتي 8. ايه اللي اخره كده؟ ده اول مره يعملها. ده أكيد وليد. خليك انا اللي هفتح، ليلته سودا النهارده. ازيك يا بابا عامل ايه؟ ازيك يا بابا عامل ايه؟ انت كنت فين يا لحد دلوقتي؟ يا بابا وطي صوتك عشان معايا واحد صاحبي بره. وطي صوتي عشان واحد صاحبك بره، تولع انت وصاحبك اللي بره. لا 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 لا، الكلام ده كان زمان. الكلام ده كان زمان. دلوقتي صاحبي لو سمعك بتعلي صوتك عليا هيزعلك. ليلتك سودا انت وصاحبك ده، هات لي صاحبك ده عشان اكتفك انت وهو دلوقتي. يا بابا بلاش هتزعل. يلا اخلص، هات لي صاحبك ده يلا. تعالى يا كوكو، تعالى. كده. امسك. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ما تقولش عليه كلب عشان بيزعل. بيزعل؟ ما يتفلق يا اخويا انت وهو، ما تتفلقوا انتوا الاثنين. ما يزعل، امال اقول له ايه يعني؟ قول له يا كلبوب عشان هو بيحب الدلع. ده انا اللي هدلعك دلوقتي، اصبر عليا اصبر عليا. وبعدين بقى عايز 200 جنيه عشان الكلب. ماله الكلب يا اخويا ماله؟ عايز ياكل لحمه. لحمه؟ لحمه يا ابن ده احنا ما شفناش اللحمه دي من العيد الكبير. شيل الكلب ده. هتطلع الفلوس ولا خلي الكلبوب يطلعها بطريقته؟ انت بتهددني بالكلب يا وليد؟ ماشي، خد ال 200 جنيه اهي. بس هتروح مني فين؟ الصبر جميل. الصبر جميل. خرج. شفت الكلب لما كان مرعوب مني؟ شفت؟ يا بابا. يا بابا ايه؟ كنت شجاع شجاع.